باسم ثوار الحولي، باسم أحرار الحولي، باسم ثوار سوريا أجمعين وأحرار سوريا أجمعين، نبعث برقية تعزية للملك عبد الله والشعب السعودي بوفاة الأمير نايف ولي العهد، والله يرحمه. تكبير، تكبير، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا سد عدو الله، ولا سد عدو الله. تكبير، تكبير، تكبير. وين رجال حولي؟ رجال حولي، تكبير، تكبير. قولوا الله، قولوا الله، قولوا الله، قولوا الله. ليش كمان لفوق يا رجال؟ لفوق الدين يا رجال، لفوق، لفوق، لفوق. طبعا مثل ما قال الاخ ابو مالك، نحن كلياتنا والشعب السوري كله وكل انسان حر بسوريا بنعزي السعوديه قيادة وشعبا بوفاة الامير نايف. تكبير، تكبير، تكبير. يا بشر لا تتحدى وهالحولي ما نقدى، بشر لا تتحدى وهالحولي ما نقدى، رح بنكسر لك راسك وعزماتك رح بنهدى. رح بنكسر لك راسك وعزامك رح نشدى. عم يقصفنا بدبابات رشاشات وروسيات، عم يقصفنا بدبابات رشاشات وروسيات، ما رح نتراجع هيهات، ما رح نتراجع هيهات حتى.